شو تريد من ورا هاي السالفة سلطان؟ مو قلت لك راح تزعل؟ ما ازعل، بس انت جاي تحكي كلام مو صحيح. شلون؟ ابوك الله يرحمه من مات كنا انا وياك صغار، وما ترهم تصير انت الشيخ وانا اصير الشيخ. بس هسه انا كبرت والشيخة لازم ترجع لي. بسيطة، مو فد مشكلة، نسال الناس، اذا رادوك لك انت تصير الشيخ، واذا رادوني انا اصير الشيخ، وماكو فرق بيناتنا. ام خوش حل، بس بقت اكو شغله صغيرة. شنو هاي الشغلة؟ المفروض حصتي بوارد القيعان ونسب الفلح مثل حصتك، تمام لو لا؟ تمام، وهذا الموضوع ما بي تقصير. حشاكم من التقصير، بس انا اريد تقول لعمي حصتي توصلني كل شهر، لان تعرف انا ما اقدر اقول له، اخجل. هذا الموضوع اول مرة اعرف بيه. الحصص؟ لا، اول مرة اعرف انت تخجل.